والله ما طيح لك. روح تشرب الماء، لا روح حتى تخلصني. قهوة لا تاي، قهوة موس ياه، لا تاي بالنعناع، حاجة سخونة ياه. قهوة لا تاي، حاجة سخونة ياه، قهوة موس لا تاي بالنعناع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عباس. سلام عمي ابراهيم. اروح حبيبي. انا جاي. العب. ايش جيب لي كيس كولا كولا وانت غلق. الله يغلق عليك وكيف غلقتوا عليا ان شاء الله. ما تروحوش تلعبوا بعيد درك، راكم هربتوني المشتريه. احشموا. سبحان الله، وين ما تشرك فمك نغسل ال partie. يا فلاج صار كي نهضر انا تخسر انت. واش خسرت لحم والديك؟ راك تلعب على القهوي، لو كان جيتو تلعبوا على الحفافه نقولوا الحفافه يا سيدي اني خسرنا في اربعة وحففنا في اربعة، ومن بعد شي يصير؟ من بعد اللحية، ومن بعد هذه اللحية نتاعك، بعد اللحية فريتي مشطه، ومن بعد فريتي ومشطه هذه. روح الله يداوي حالك، روح الله يداوي حالك. حفف روحك. خلص خلص. انا عمي ابراهيم. كيما العادة عمي ابراهيم. ايه. بسم الله. قول له واش بيه مع الحفافه؟ الله عارف بلوه مسكين. وهبهم يلعبوا على الحفافه ومع القهاوي ما لعبوش. oui يعني جاي. حقك شحال لي؟ لا والو عمي ابراهيم من عندي. صحيح. قهوة لا تاي. كاو كاو سخون وبنين. حاجة سخونة ياه، قهوة لا تاي، قهوة لا تاي. يا سيدي انا جينا تقلق فينا تقلق فينا. واش؟ كيفاش هذا؟ واش هذا؟ واش؟ جبتها؟ إيه لا لا. جيب. نعطيها لك درك. bien sûr هات. ها يا سيدي. قهوة لا تاي. شوف شوف. صح حبيبي. عمي ابراهيم. صحيت، ايش ما بيك من الزواق هذا ولا؟ ثقافة انت تسميها زواق؟ ثقافة ثقافة، هذه قالت ثقافة، ندير بها غير باش نشيخ. ها؟ حتى انا الزواق تاعي راه نديرو بالجير. 120 خويا بزاف. ساعدوك ولا عجبك نساعدوك. شحال تخليهولي؟ واشن؟ عبد الحافظ ما تنساش تروح تجيب صابون. خليني ومن بعد. يشوف لينا كيفاش. ساعدوك ولا عجبك اعطيني 110 ودع. دحمان دحمان. واش كاين؟ روح عيط الباب راهم قريب يلحقوا الضياف. ادخلي برك ادخلي. راني داخله روح انت برك. وعلى سعدي بوه. فتيحة فتيحة. واش كاين؟ قلت لخوك يروح يعيط لباباك. ايه قلت له من قبيل وقال لي رايح. روحي نغسل الفنجان اللي فوق النار وروحي عاونيني في الحوايج. ايه قولي لي يما ضيوف هادو اليوم جايين براويه. روحي نغسل النار وروحي. ما عليه ما عليه. براويه ها هي وحده. ينقصني كلمات ليست كالكلمات. اوه هذا باباك راح يهبلني. خالك وخالتك قريب يلحقوا وهو مازال يدومن. انا خالتي هادي مانيش فاهمه، ماشي عويده تجي تفطر عندنا ولا راني غلطه؟ يا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. خالك وخالتك قريب يلحقوا وهو مازال يدوم. انا خالتي هادي مانيش فاهمه، ماشي عويده تجي تفطر عندنا ولا راني غلطه؟ يا فتحة يا بنتي سجيك ما تزيدي ليش همك، هم باباك يكفيني. حبيتي تعرفي علاش عرضتهم الفطور؟ إيه علاش؟ على خاطر خالك راح يبط طاكسي لباباك باش يخدم بها، وعلاش راني نجري؟ وخالي هذا ماشي قلتو عنده هنجر تاع ciment والياجور. هي الغافلة، باباك الطمع، خالك يحب ياكل في كل طاجين. كيفاش هذا في كل طاجين؟ يحب يقول يخدم في الدولة ويخلص، ولونغار والطاكسي زيادة. إيه. شكون هذا الغول اللي عنده 3 شهريات وطمع؟ اطمع باباك والقافز خالك. هذه عندك الحق فيها. بابا صح مطنه، mais خالي واش معناتها؟ trabendiste. اسمع، ما تجيش تعاود هذه الكلمة، سمعت؟ خالك راح يجي يفطر معانا ويترافيكي لنا. يعني من الطاكسي لباباك يخدم بها. هيا طير عليا، طير وروح عيط لباباك، غاول. trabendiste. كاش غبرة بخيط لك يا عم ابراهيم. تعرفني تاع غبرة انايا؟ ياك انا نبيع الشمه والدخان. شوف نحطك والله هنايا انت قاعد نعطيك الدخان من كل لون، دنهين Marlboro كلش، هكذا تبريكولي شوية تجيب مصروف. وعلى ما تخممش على بابك انت، نهار كامل هو قاعد هنا يلعب في الدومينو، على ما تدور له طيب قدامه وانت تريد. عمي ابراهيم فهمني. هيا كمل، عبد ان شاء الله يرضى عليك. هيا. لا ما تعرف صلاحك. هيا هات فلوسها قلت لك. يا روجي يا روجي ارواح. يحكم الترك يحكم الصح. الطابله درك نجي. قبل ما تسقسي شوفي السلعة، شوفي السلعة كيفاه دايرة. السلعة تاع الجابون شوفي تحكمي به ما على بالك. هيا شوفي شوفي. الشيخ الشيخ راهم يعيطوا لك. راه دوك نشري. ها روح. ما نروحش، كدي العجوز لو ما تجيبوش غير ما تجيش. والله نعز بوك وبوها. لعب معنا الشيخ. ما عنديش لا. هاي فاصل. هاك. هيا فاتحة بنتي كملي تبقي هاد الحوايج وانا نروح نشوف خالتك. امل هذا لاختك وجدي طابله. واش هاد الخردة وهاد الكواع شكون قطعهم؟ هذا انت سيدي عليا. والله ما انايا شمسو. شمسو سيدي عليا. شوف انت ولا شمسو غاولو ارفدوا عليا هاد الخردة غاولو دوك يجوا الضياف. هيا هاك هاك ودي خالتك الكوزينة واسيهم. هيا غاولو هاك غاول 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 هاك روح روح. ماشي قلتي لي تروحي لعرس اليوم؟ لا لا، انا ما نروحش. ما راكي وحدك مع اختك. ايه فريد، لعبنا شوية جيتار على يستيك. انا؟ ايه ولا لا لا. سبحان الله يدير بالك. ايه. امل، واش بابا بسرعة؟ فريد يهضر مع فاطمة. فريد يعطيك الصحة، ملي بعتك تشري الخبز هذا وين جيت؟ مساء الخير خالتي زليخة. مساء الخير، هيا ادخل. هاني جاي. ها ها وزعف علاش؟ كيفاش ما نزعفش؟ كنت راح ندير شطيط حجاج وفي خاطرك درت الطعام. ايوا علاش درنا طواجن من قبل؟ كويس، قول لي يرحم بابك، ها واش من هضره عندك مع بنت الطراباندو؟ انا نكسر ثقافة. بو على الثقافة بوه. وهذه ماشي ثقافة. هذه ثقافة تاع les voyous، ارفد الخبز وروح الكوزينة صح؟ في دابا عملتي مليح كي درتي الطعام نحبو انا. ها جا الشيخ. واش بيه الشيخ؟ هذا وين جيت انت؟ روح وجد روحك دوك يلحقوا الضياف. لا دير la cuisine. ما خصهمش البنان. لا مرة أخرى جبت لك زعلنا خير. نموت عليهم. هذه كيف؟ فتيحة فتيحة يما وشنو تاني؟ كملي حطي الكيسان والسرابت، انا نروح نوجد روحي. ما عليه ما عليه، روحي. ما تنساش تطفي على الطعام. ايه. فريد روح جي حل الباب وقيلا هما اللي جاو. اوه خالو. صح فريد. على سلامتك. اها. كسر لكم هذا، راكم كامل بالكاسكيطه. la mode la mode خالي. la mode la mode. اسف. فريد. لاباس. واش راك واش يماك؟ هذه غيبه. هاي دوك تجي. واش طابله تاع الدخان خليفة. عند الروجي. واش بها الكاسكيطه تاعك دايرة؟ اسمع الحاج، رد بالك يسلبحوك ولا فهمت؟ عارفك انت غتبدا تسيني ولا على بالك عينك. والله غتوحشتك يا خالي. الله يسلمك يا فريد. واش راك مع الصحة؟ لا باس لا باس. لا الصحة باين في وجهك ولا غير و les affaires؟ Commerce يتمشى شوية. كاش ما بقاو les affaires ولا ال commerce ولا وانت اش راك تخدم؟ اش ما بقات خدمة؟ انا تتفوق. ايه مازلنا في التفتيف. دحمان. ها وجا دحمان، ها كبر بسلامته. الله يسلمك يا خالتي. ويماك وين راها؟ جاية. كيفاش دحمان كاش خديمه ولا دحمان يسلك راسو. الله غير طاف الشاطر سوا سوا. طبلة عند الروجي يخدم الخدمة. على سلامتكم. يسلمك. واش راكي زليخة؟ واش راكي مع الصحة؟ يسلمك. واش راك سيدي؟ الله يسلمك لاباس. واش راكي؟ الله يسلمك. هذه غيبة. لا لا يغيبك، غبنا شوية ورانا جينا. غير الجبال اللي ما يتلاقى. ايه عندك الحق. بو ربيعة نحي حيكك. ايه ندوزو لهيك نقعدوا انا وياك. روحي. وين الحاج برا؟ راهو يصلي. اوه مازال العصر. هاو يخلف. الحمد لله يا رب. الله يقبل. واش راك سيدي بوعلام؟ الحمد لله. واش راك ربيعة؟ واش راك سي احمد؟ لاباس. مرحبا بك. الحمد لله. مرحبا بك. مرحبا بك. صح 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 صحيت الحاج، صحيت صحيت. مرحبا بك. وكيفاش هذه غيبه؟ اسمح لي كنت نصلي. الله يقبل. امين امين امين. ماذا راك لاباس؟ غاية الحمد لله. ها درك راهم عندك الدراري راهم كبروا ولاباس، يخدموا عليك شوية وينحيوا لك الميزيريه ان شاء الله. هادو نحيوا لنا الميزيريه هادو، واحد شاد الحيط والاخر كاع النهار هو تشنن تشنن تشنن، حسب الخدمة غادي تجي تحوس عليهم، شي هما يروح يحوس على الخدمة. يا الحاج راك في وقتنا احنا ها نجريو الليل والنهار نحوسوا على ديك الخبزة المحانه، وين جات نخدموا ما كاش، وماذا بينا حتى النهار ما يخلصش علينا وما ندخلوش للدار حتى ندخلوا الخبزة ديالنا معنا. اسمح لي يا خالي، كي تهضر على الخدمة بكري ماهوش كيما درك، ماهوش كيف كيف. كيفاش؟ بكري الخدمة كانت تتلاوح وين تخبش تصيبها، اليوم والله تبات واقف ما تلقاها. كاينه كيف كيف، علاش ماشي كيف كيف؟ كي بكري كي درك، الخدام خدام والفنيان فنيان، وبكري كانت الحالة صعيبة ماشي كيما درك. ارد معاه، ارد معاه كوزينه، نوض نوض كوزينه عميتها. شفت ال qualité هادو اللي كنت نحكي لك عليهم. ايه عندك الحق. شوفي يا اختي زليخة، الا تفهموا الرجال قولي ربي يفرج عليكم، ولا واش قلت الحاج؟ سوا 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 سوا. ما نسالش خيرك يا اختي ربيعة. سي احمد، شتا كنت تقول لي قبيل؟ قلت لك الشبان تاع هذا الوقت يحبوا يخدموا غير شوية ويصوروا بزاف الدراهم. لا لا، كنت باغي تقول لي حاجة قبيل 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 قبيل. ايه الطاكسي، عندي طاكسي فيها compteur فيها كل شيء. الطاكسي ربحته ولا؟ لا تاع المجاهدين. عطاوها لي المجاهدين، وانت ما درتش كوارتك. ما قدرتش ما قدرتش. خالو انت درت الجهاد انت؟ خالك معطوب هنا. يا قلت لي نسلم ديك الخطرة. خالك معطوب قلنا، فهمت؟ خدم الجبل يكون طاح على الجبل. خالك مجاهد. اسمع انت، ما نقعدوا بالجاول. ايه درك درك. ربيعة نوضي روحي تقعدي وانا نجيب الطعام. ما عليك. يا ريح ريح ريح. يا هذا وين تجيبي الطعام؟ يا كي تشوفي ما عنديش يا واش غاوي، رايدين انا. انت تبي غاوي. هيا انتم روحوا البيت، روحوا روحوا. يما ما ناكلوش تيتا. من بعد تاكلي تشينا حنا، روحي روحي. فريد. كلي من جهتك يبو. تفضل سامي تفضل. حيت انا ناكل لا باس. حلوة حلوة هذه الاخرى، حلوة. ذوق ذوق ذوق. ربيعة. ها قدامي الحاجة. ذوقي هذه حلوة. ذوق ذوق. سي بوعلام، الا كنت شاطر وقافز راكم رايحين توليو وتعوموا في الخير. كونك هاني كونك هاني، خدام خدام. سي احمد انا عمري ما بطلت، هما اللي طردوني. ما عليناش ما عليناش. شوف الطاكسي كي دير 20 و 30 كورسه في النهار، نحسبوا نقولوا 2000 حتى ل 4000 ولا هاي واحد 100000. المطار الا درت 4 كورسات برك ثاني تجي فيها 100000، 100 و100 هاي تعمل 200. انا عطيني غير 60000 برك في النهار والباقي راهو كامل ليك. كونك هاني سي احمد، سيارتك ولا رزقي. الحاج انا درت واحد الوريقه عند ال notaire باش يكون واضح هكذا بيناتنا، ماذا بيا تسنيها باش نوضحوا الامور هكذا كل شيء باين. وراي الورقة الحاج. هاو عندك يا اخي، درتو في مكتوبك. فريد علاش قالوا signer؟ هذه غير باش تكون الامور واضحة بيناتنا. بصح ما عنديش ستيلو انا. كاين حاضر السي الحاج. اتفضل. سني يا راجل واش بيك؟ سني بالعربية ولا بالفرنسيس؟ ايه سني برك. سني برك. إيه. والشيخ نجي نقرا لك. قرا لي، ما عنديش ثقة في سي احمد انا. كوزينه كوزينه، خف خف. عميتا. هيا صحتك. صحيت، مبروك علينا مبروك علينا بين زوج. بلا هذاك هو الحاج الوقت. عندك الحق. وردة مساء الخير، واش راكي؟ لاباس. وحشتك. جابوك قرعة إيه على جابوا حالك. لي بعتها لي قبل قولي الدار. رحت نقعد بعدك ما عادش مسدين هذاك السيد. لي بابا مهبول دايا. وشنو هذا؟ واش كاين؟ امس الخير خالتي حورية. دراهم تاع سي عيسى. هات خدمناهم الصباح. هات دراهم وروح لشغلك، الله يسهل عليك. بقاي على خير صح. يلا. بقاي على خير. يلا قلت لك روح لشغلك. اسمعي انت، جوزي لي قدامي ومرة اخرى ما تزيدي تحلي الباب لحتى واحدة. خلي صغاري يوصلوني وانت روح شوف ذاك الراجل هذاك يوصلك ال permis de conduire وغير توجدوا هيا نعطيك الكروسه. كلك هاني. ها؟ كلك هاني. اقفز على روحك. مع السلامة. الله يخلف. عاوديها، روح روح. الله يخلف. الله يخلف. غير خلف ابو علي. خلعت لي. ما كان والو والو. مختار. روح. مختار. سي عيسى وين؟ سي عيسى سي عيسى سي عيسى. ما تكسرش راسك، ما تكسرش راسك. سي عيسى. سي عيسى. سي عيسى. انا نعيط، انا نعيط. روح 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 روح. راني رايح. روح. سي عيسى. سي عيسى. راني جاي، راني جاي. هاي فرات. واش فرات؟ سيمان جاك. صح، هو الحديث كيفاش؟ الحديث فرات، الحديث ما تكسرش راسك. صح، نشوفو. غدوه الحديث. صح. واش راك؟ بس الحمد لله. خير. رد بالك يا ولد، رد بالك. سي عيسى اسمح لي شطنتك، راني محتاجك. خير. خصني permis. Permis؟ واش من permis؟ Permis تاع تاكسي. Permis place. ايه. با با با، وين رحت لي انت يا با با؟ صعيب. ما قلتليش فريجيدير، ما قلتليش تلفزيون، ما قلتليش موتور، ما با با، وين رحت لي يا جاري، وين رحت؟ Permis يا عجبه، permis. ندبر عليا كي ندير انا. كي دير واش حدير بال permis انت؟ إيه، نسيبي هدا لي تاكسي نخدم على روحي. دبر عليك، عرض له طوموبيلتو، عرض له الطاكسي نتاعو وتربح هيداك تهنى. يا ودي راني محتاج، راني محتاج يا سي عيسى. غالي ال permis غالي، شبيك يا جاري غالي. وشحال؟ شحال؟ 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 750. 750. قلت لهم بزاف. هذه راه سوم الطاكسي هذه. انا قلت لهم بزاف، c'est trop بزاف. وزيد ما ندي حتى حاجة معاك، ما نديش. خلصت ال printemps الاول، حق السكرتيره، حق هذاك اللي سيدي، طالع الحابط، راك تعرف، راك تعرف. إيه، سي عيسى لو كان نجيب لك الامانة العشية، غدوه ال permis يكون عندي. 750. 750 واش باغي ندير؟ العشية تجيبهم لي للدار. وال permis الصباح في الدار. وال permis يكون عندك الصباح في الدار. جاري ما تخممش، راني هنا. العشية في الدار. الله يعطيك الصحة. شتي يا يما شتي، مادام بنادم في الدنيا كاع ما يقطعش الياس. لازم باباك يحزم على روحو ويقفز، الدعوة ماشي سهلة. يما وفريد على ما يعاونوش، ياك عنده ال permis وراه فارغ شغل. كيفاش؟ ايه. فريد نمدوا له طوموبيل تاع 80 مليون لعب بيها. علاش لا لا؟ روحي روحي صح. يما شتي هذاك كان ضربه حطه يا يما. شهي. هذاك خالك القافز ماشي كيما باباك. دراهم يا يما دراهم. شتينا في النهار والله ماناش عارف منين راح نجيبوهم. خليك فهمني، نربح 200,000 نعطي 60 تبقى لي 140، شكون كيفي؟ 140,000. إيه. والله غتخدم الليل والنهار، نهار والليل، الليل والنهار، ما تصورهم. ما فهمتش، ما فهمتش. وسلاكه كيفاش؟ شوف انا خممت نخدمو فيه زوج. انت في النهار وانا في الليل. كيفاش زيد انت تخدم في الليل وانا في النهار؟ نقول لك doublure تسمى. Doublure، ها. خالك طاح سلم في الليل، صباح مشاهدة تاوه تاكسي، انت دوبليني في الليل، الصباح خالك يكري لنا سكنة في السكاجي، سامع؟ تالي سنيت. ها هي تاع سنية برك، سنية، ريحي ريحي. شفت يا الشيخ، ربي ما في غير الخير، دوك يلزمك تقفز وتتكل على الله. يا سني سني، تعال. جاب لي ربي ماكش معول تخدم ياك، دير كيما بكري، تبدا الصباح تبطل العشية. هذه ما يفهمها والو، هذه هي راهي راهي الكوزينة طيبين القهوة ولا شو دير، راهي. فتحة ريحي ريحي. كنت نقول لبابا هو يخدم في النهار وانا نخدم في الليل، تسمى كاع باش نعاونو. واش تخمم؟ حتى بابا فريد يقدر يعاونك، ياك يعرف يسوق. ها ال carte grise خليها لك. ها صح، ها صح، وانت مصباح الليل والنهار الليل، ها صح. باش تخلص l'assurance تاع الطوموبيل. انا نخلصها باش؟ دوك طبعا تخلص لك l'essence بنوات. 140,000 نخلص كل شيء انا. تالي سنيت. الشيخ ما تسمعلوش هذاك، راه حاب يديك الحراس. ما عندك بابا، خدم خدم على روحك، والله تخدم ليه غير تولي انت المعلم عند روحك. يحفظك. وخالك يقعد يخدم عنده. ايه علاش لا لا. ولا ما عجبك الحال ولا علاه يا تخصني. انا نروح ندير الحسابات مع الروجي هذاك. هيا تحاسب. تحاسب؟ وراك شوف فيا قاعد نحسب السلعة اللي خليتها عند الروجي ونسيت السلعة اللي هنا نزيد نهبطها دركا. من قبيلة وشكون دخل روحك مع الشيخ تقول الحراش؟ خاطي 25 باش تلقى وجهي. واش بيه القهوجي؟ حاكم. لا حاكم واحد باكية بيوضه ويحوس عليك. شوف ما تزيدش تدخل روحك في القهوجي. غادي نتحاسب ان شاء الله. واش هاد الصداع هذا؟ Ce sera pas difficile. قل لي بصح بوعلام شرا مرسيدس. مرسيدس طلبي بالطبطبه كاملة مرسيدس، لكن سيبو كراها له هذاك خلينا. وانت وين على بالك باللي مطبطبه؟ شفتها؟ شفتها bien sûr شفتها. كنت في جالية طلب لي permis de place ونلعب له واحد اللعبة يا لالا واش نقول لك 700,000 déjà هادو راهم عندي ومازال الخير قدام. نسيبو ماشي قالوا حاج و un traité ولا؟ لا حاج وحاج 3 مرات بصح مازال يترافيكي. انت واش خدمتك؟ ما تدعيناش ما تدعيناش يرحم والديك. راك انا بالدعايه انا تاجر. طب نوض هاي هذاك الهم هذاك هاي نوض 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 عليه نوضي قلت لك نوضي نوضي نوضوا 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 وجه سيدو نوضوا. c'est bien sûr تاجر grand تاجر. هاك وشنو هذا؟ جابها لك المختار. وقتاش جابوها؟ العشية. ويرحم والديك قول له ما يزيدش يجيني لهنا للدار، الا يسحقك يحوس عليك برا. معليش مش ما قال لك ولا؟ ما قال لي والو بصح ما يجيش لهنا يدوخ لي البنات. مختار مختار صباح الخير فتيحة. صباح الخير. جبتيش قلت لك؟ شوفي الصباح كنت معاك قال لي العشية في الليل نجيبهم لك، بصح غدوة الصباح غير نجي نجيبهم لك. غدوة؟ ما تكسريش راسك تكل عليا. سلامة. تكل عليك. اسمع يا سي السلعة والحسابات هنا ماشي في الدار. سي عيسى انا قلت ما نشقيكش انا. شقيني شقيني يا سي. ما فيها والو نجيك جينا نحاسبك في داركم. البورو. شتي باش؟ البورو. اسمع رد بالك رد بالك. ما تكسرش راسك. ما تقوليش ما تكسرش راسك، رد بالك وخلاص. حساب العشية. العشية الحساب. العشية الحساب في الدار. يخايل على روحه. زيدوا شكون يزيد خبز وزبده؟ انا. هاك اعطيك خوك. خفوا روحكم خاطر الحالة. واش مازال ما كملتوش قهوتكم؟ الحالة نسيت. امال قفزي شوية. هيا نوضوا خفوا خفوا. شمسو خف ولا نخلوك؟ هيا خفي. جرو جرو راح الحال عليكم جرو. هيا يلا يلا. شوف القفله راهي معوجة. سقم سقم. انت ما نوضتينيش قلت لك نوضيني على 7 تاع الصباح. لا نوضتك. الدراري ناضوا راحوا للمسيد وانت ما هنا. هيا غاول الراجل ما يستناكش. هاك شبابك شباب. هيا هيا. ايه هاك شباب. خلينا الله الراجل ما تلعبش به. خفوا. شمس الدين ازرب. باباك ورا. الفوق هذوك يجي. صح صح. روح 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 على ولادي روح. هاي الحفاف انا جبنا لهم كرسي شوف. هاكس كثر خيرك. ابراهيم ابراهيم واش كاين مع صباح ربي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ول نهضر على تصورك برك. واش بك تكسر في راسك؟ لما راك تعلق فيها؟ يا ودي هادو مانيش نخدمهم ليك نتايا، انا نخدمهم للجيل الجديد باش ما يخرجوش بهايم كيما نتايا. حرامات يا سي ابراهيم، ها شو يقدر يرحم والديك. لا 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 لا، قلت انا لو كانت تبدا من المختار ترافانديست يبيعوا معاك شو باش ما تربح مسيرف على روحك. لو كان انت تلم ال matériel ديالك كامل وتعطيهم يبيعوهم لك تراباندو وتقلبها هذه قهوة وتضل تدوم النهار كامل وانت تدخل، يجي خير؟ خلاص خلاص ما قلناش يا سيدي، الله يعاونك. خير voilà. خير خير. اروح. واش بيه؟ يا رجال واش؟ سي عيسى وين؟ ايه سناك صباح وراح. صباح ما يرقدش هذا ولا؟ وين نوض الفجر هو؟ غير يجي يقول راني عند سي ابراهيم. ايه عند سي ابراهيم. ما تنساش. ما ننساش. روح. واش سي ابراهيم؟ ها voilà. صح. السلامة. واش غير خير؟ لا غير خير، جيتك باش دير لي صورة هنا باش نعلقها في الدار. واحدة أخرى صغيرة باش نعلقها في ال permis. تاع الدار نقدر نديرها لك، تاع ال permis خاطيني. معليش معليش. موافق؟ موافق. يا مرة. وانت مرة راسك كذا هكذا ريح كيما راه. voilà يا قلنا ما تحركش. صواب برك. يا بوعلام اخدم على روحك. ريح. الراجي الراجي كل طول بركة ازرق. ولاد خبينا هذا. هو كان يحوس عليك سي بوعلام. ولا ايه راه سي ابراهيم. عيط عيط. صح عمي عيسى. سي بوعلام سي بوعلام هاوتك سي عيسى هاوتك. أنا جاي أنا جاي. صح. اسمح لي اسمح لي اسمح لي بالكرب. وش راك تحركها في الدار؟ ها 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 ها. l'affaire تاعك تهردت يا سيدي. كيفاش تتهرد؟ اللي كنت تاكل عليه بدلوه. الجديد قال لك لازم 200,000 فرق زيادة. 200,000؟ 200,000. هذا 750 يتسمى رانا نحكي المليون دروك. شوفوا كان شي قليل زيد من عندي 200,000 بزاف بزاف. وكيس لك هذا وكيس لك هذا. عرفت كيفاش؟ قلت لك دراهمك وسيدي زعما وفراد. لا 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 سي لا شوف لو كان وجدت لك هاد ال 200 هذه هاد ال permis يكون عندي ولا لا؟ d'accord. شطار شطار. شيخ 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 تاع Et qu'elle a aimé. Un fromage blanc léger, onctueux, c'est câlin. Yoplait, origine le lait. Tu vas voir là-bas, il y a plein de poissons. شوف تعقل يا قلنا لكم الحبس بات ال parabole ديروا الزايد. Bon goût de chocolat avec des vitamines et du phosphore pour donner la pêche. واش راكي تشوفي؟ دايما كيف كيف، ما تشوفوش ما تشوفوش، ها ما شفناش. كيفاش راكي تخزري فيا دروك؟ وكي ما نشوفوش ال parabole وعلاش درتها؟ درتها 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 شوف الخبار. ولا احنا ما نعرفوش نشوفوا الخبار. قلت يا زيدي ال politique. لا لا ما نديروش ال politique، ديرها وحدك انت. حتى ال politique من الفوق راح ديري ال politique. ها وشنو هذا؟ جابهم لك بوعلام. ايه هاولك. احسب دراهمك ودير ال politique وحدك وشوف ال parabole وحدك. راح ديري حزب فيها وخيرها. يما يما هاي ليك. الحاج. من قبيل وانا نستنى فيك راك محلول. راني محلول، تفضلي الحاج. واش ديروا فيها تحويره كبيرة اليوم؟ هذه حافلة، هذه دوره صغيرة برك. صغيرة برك. تحت ال capot خير. واش راك داير هنايا والطابله؟ عند الروجي. مازال مع الروجي؟ عسات برك. شوف والله تكمل هذا غير تربح، والله نطيرك ونحطوه في راسك. ما يعرفش يبيع، يعرف غير يعس. غير نحوسو. حوسو حوسو حوسو. واش الشيخ؟ حويسه مالك؟ اسمع ما تعرفناش غير روح بالعقل. ها؟ ديري حزم تاعك سيدي. مصباح انا بحزمه. مانيش الحي خليه على الحزام انايا. صح. او دير contrôle. شكون؟ ال contrôleur. ها؟ هاني جاي. روح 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 روح. خير يا احمد. واش هذا؟ طاكسي هذه ولا بديتها طوبيس؟ لا هي واحد اختي باغي يشوف اختي المسكينة. اختك مشغولة اختك. هيا نزلهم نزلهم. هيا نزلوا نزلوا. انزلوا. انا حبطنا. بابا علاه علاه. من بعد نحكي لك. هذه دك. خلص خلص. هيا قال لها انا روح تروح تخدم، هيا راح صور خبزتك. على خير سي احمد. خير خير. الله يعطيك الصحة يا خالد، والله انت اللي تقدر له من الصباح وانا معاه. يا الشيخ يا الشيخ ما يحبش يفهم. اسمع انت روح استكلف بالدخان وشمه تاعك. خلو ياك انا وياك راسه وحده. يا وليدو خلونا نخدموا يرحم والديك، واش تريح لي هنايا؟ وين تريح؟ على كل حال نزقوا معكم، واش نديروا؟ كيف نديروا معكم؟ تاكسي. ولا قال حيدر عمي الحاج. السلامة. بالواد. بالعقل بالعقل. حيدر عمي. وين ماشية؟ وين؟ لا مشي طريقي، وانتي وين؟ حيدر عمي. لا مشي طريقي. ما تروحش. لا الحاج مين ماشي؟ لوساندي. الحاجة معاك؟ هيا طلعوا طريقي. بالواد. يا ودي انا كنبغي بالواحد قالوني منها. شتي شبعوا دراهم. روح الله يعطيك مزكيرة ان شاء الله، ان شاء الله يجيبها لك. ما تقلقوش كاين طاكسيات اللي كيجيو. واش ما كاينش لعبوا؟ راك عارف لا غالب. زويخة. تعرف شحال صورت اليوم مع 5 تاع المشترية؟ شحال؟ 300 دينار. 30,000. 30,000 وهذا ما خدمتش نهار كامل. ساعتين برك. ولو كان تخدم من الصباح لليل. ايه حصلها 150 180,000 ولا اكثر كاع. نوم يا الحاج. تعرف بالنسبة لخالي النهار تبقى منك 60,000 مخيطة. اش معناتها؟ لا تمشي بهذاك الدخان تاعك والشمه، فهمت؟ ما تجبد على خالك هو ماشي طالب عندي كيما انت. شكون خالي؟ والله دخل المحل ديالو ولا غير دوخ. انا والله ما نبان قدامه، سقسي دعمان. خالي يا شيخ غير امك وبيك اللي ما تصيبهمش عنده. هذاك راه لا لحقت ما تلتمعش خير. نعم يا شيخ. لو كان جيتو بديت انت خوك راكم الدار راكم طوموبيلات كي الناس. تلك qualité كي دايرة. اسمع خلي بابك tranquille، اتعشى ولا ما حبيتش تتعشى روح لبيتك. مش قلت له انا من قبل ما طلبنيش ما طلبنيش. كان تخدم في النهار وفي الليل. تسمى ما نرقدش، نضل ندور انا. ها صلي على النبي. هيا نوضي نوضي نوضي. انا نقول هذيك المخلوقه لو كان لا جبتها معنا نحطوها في طريقنا. لا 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 حبيبي، انا نحترم القانون. انا المستند اللي يركب عندي السيارة كل نتاعو حتى اللي ينزل. سيدي اسمح لنا بطينا عليك شوية. 200 سيدي علي. اش قال لي دحمن؟ خرجة. دحمن واش كاين؟ الدراهم اللي دراهم تكلمت عليهم البارح. دراهم نتاع خالك. دراهم خالي. سيدي علي اروح. راك اعطيهم له. دراهم فريد يا الشيخ. دراهم الفرينة الفريد. هات 300,000. استنى نزيدك شوية. خلينا من هذا. واش 300,000؟ 10 ايام تعمل 600,000. إيه، من على يومين ولا ثلاثة راني نكمل لك الباقي. لا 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 لا، الكارت اللي سنيت راهو عند البوغاطو، والبوغاطو ما يستعرف بوالو، يسيزي برك. غدوه يلزم لك تجيب لي 300 واحد اخرين. ها ولا دبر راسك. يعني قلت لك لو كان مشي مجيف يجي عندنا غدوه نكملوا لك الباقي ان شاء الله. غدوه ان شاء الله. صح. سبي قهوة لخالك. لا لا صح عليك، على بالك الحالي قبيل. خالي تحب نجيب لك لاتاي بالنعناع؟ لا لا بنتي لا، انا راني رايح. نجي معاك يا احمد استنى. تتبع في خوك انت ها؟ ترى بندو. لا لا يا خالو، احنا نديرو تجارة. تجارة تجارة بلاصتك التجارة هذه. فيها دايما عضو كلب. لا لا عضو باباك. تراباندو تراباندو، هو كبير trabandiste. هيا سكتنا او داير راس باباك في الفينكا ما تزيدوش انت. هو علاه يقول لي trabandiste؟ علاه؟ عنده الحق، وانت ماشي trabandiste. تبدا تفهم معاك هاك هنا. شوف يا سيدي راني في ودنك. سي احمد راك في بالي. شوف بوعلام، شوف راهي براسي نسيبو يوم. ما عليناش، علاش من جهة راك رايح؟ مانيش رايح منها، لا من جهتك راني ندير واحد المشتري لباب الواد. دوك نخدمو ولا ما نخدموش؟ اسمع غدوه راني نستناك، بالك ما تجيبش الدراهم. ما صح كاع ما تخممش يا احمد، ما تخممش. السلامة السلامة. والله ما ركبوا الحلوف. اسمع تقعد بلا ما تغد ولا نوض روحها. سي ابراهيم نقول لك صح صح، انا تصور عندي حبيت نربحك خبيزه برك. خبيزه في عينك ان شاء الله. صار عندك تصور؟ ايه عندي. ايه ما ربطت فيه خير. كيفاش؟ قلت لك نوض هيا. هاني رايح. ايه اسمع. طريق نسيم والشمة، وهادو يا ربي تاع المالبورو. هذيك انت بالعقل. بالعقل والله يا فريد يا خويا وتعطيني نبيع لك غير نبيع لك خير منه. وقال راح عليك تم يا. هيا انت قلبي وجهك علينا دوكا. غير تداوس هذا واش تعرف تواسي. اسمع اسمع، هنا كان غير 5 باكيات وراه الاخر. الاخر كيفتو. فاتحة سبي لك قهوة بنتي. انا وجدتها لك كيما هاي. والله مش لا عزيز يا ستيف ماكوي كيف لي مالبورو. ها انا كيف هوكر يا ربي. ولا غير تحبيهم جيب لنا. ليش ما عنديش؟ منين راح افتح لك انا؟ منين انا راح افتح لك؟ ما عنديش انا. ما كانش يا خويا والله ما كان. نحيهم لي من الشعر. والله زيد تعاود تشوف تمس الكار وتحطي معاهم. واش بك تجيب في خوك؟ هاي نتكلم معاك، واش بك تجيب في خوك؟ قالوا يا شيخ راني نعلمو في ال commerce. commerce اللي يعاود خو ال commerce يجيفو. تجارة. على سلامتك الشيخ. خير. نعم. رفد قشكور علي رفد. واش بيبيع اخوك؟ فلوس؟ كيف les paquets مامورو 10000. وعلى مامورو باش تجيفو ها؟ قول انا نعطيك 10000. الشيخ راني نربيك فيه ال métier. خوك هذاك خوك. تحمد واش كاين بيناتكم؟ كاين والو، بيناتنا حسابات برك. ما عندك كيما. كالعادة على الشمه والدخان. قول لي ما تنجم تسلف لي 100,000 ولا 200,000؟ ومنين؟ خالك راه مجيفني باغي يدفعنا للشرع. ومنين تجيبهم لي؟ هذو شي تاعي يا شيخ، هذا سلفهم لي مراد غير باش نتاجر، غدوه ردهم له. دخان وشمه عندك انت تجارة، هذيك سرقه. شفت الشيخ لو كان سلفت لنا الطاكسي نتاعك قبل ما تقدم نديروا بها كورسات للمروك ونجيبوا السلعة نبيعوها والله ترجع مليونير. واش قلت؟ اغلق اغلق. عنده الحق، اسكت. قلت لك سرقه. او نشري الدخان عن بيع انا سراق انا تما. مالا انت انا راك سراق، راك تدي المشتريات تاع الحافلات. انا نخلص les impôts، انت لا. عاود عاود. نخلص les impôts، نحترم القانون. سلف لي ولا لا؟ لا ماكش باغي تسلف لي، ها؟ اما لا دبر على روحك، روح دبر على فطورك. اوي ولا حبس الخدمة، شكون راه يوكل في هاد الدار؟ الشيخ عنده الحق فريد، لازمك تتبدل على حساب الوقت. شوف جارك عيسى عنده طاكسي كاريه، طابله تاع ترابندو في الروتشا، والاخرى عند المختار، ويزيد يخدم مع هذوك اللي يجيبوا الحوايج من فرنسا ياك، ومن الولاية يجيب الفالميات مدرحين يبيعهم. كاش نهار شفتو راح للحبس، وحتى مرتو تبيع وتشري. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة على جوز. سمعتي انتي كيف تعرفي كل هاد الشيء وعمرك ما خرجتي من الدار ولا؟ شيخ الناس كاملة على بالهم غير انت. هاو شمس الدين. شمس عمك عيسى واش يخدم؟ ترابندو. ترابندو. واش باع لك ديك الخطرة؟ كاسكيطة. الله يلعن والديك ووالدين امك. روح روح. شيخ ما تقلقش، ما تقلقش، دوك نفهمك. انت نية وتحترم القانون بزاف، وليدكم من هكذا 60,000 هذوك باش ترضوا من خالي والله ما تقدر لهم. اما راك باغي تدفعني نسرق انت. نبغي لك هذاك انايا. اسمع، تحب تخدم بهذا الطاكسي وتجيب 200,000 وتمد له 60,000 تاعو؟ شو كيفاش دير؟ اولا عمرك ما تدي 4 من الناس على ضربه واحدة. وإذا كان جماعة ولا فاميليا؟ يعني غير حنا ما كانش فاميليا، ما كانش فاميليا في الطاكسي، كان غير مشتريه. يما كي تجي تشوفي فريد عنده الحق، الشيخ والله ما يدبر راسو في الطاكسي. اضرب بالنح دوك تشوف. deux شوف زوج من الناس ما ترفدهمش، ارفد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد ومن بعد واحد، 4 كورسات. ثالثا ادي غير كورسات البعاد، المطار، شراقه، بوزريعه، تيزي وزو، بليده، بوفاريك، اللي تحب. بوسطا والجولف ما ترفدش، l'embouteillage لهنا. هذه هي الخدمة الشيخ. استنى استنى، انت راك متحقق بلي كاع الطاكسيات يخدموها؟ هذا هو القانون. صح. شوف سلف لي شوية دراهم. ما فهمت والو. تحب تسلف دراهم؟ شوف سي عيسى راه يسلف بصح بال pourcentage 100,000 120. صح. اما حتى هو راه تاجر. هذيك تجارة؟ خسمه يا اخي. شكون؟ الجاره تحوس على شوية في العكري. عطيوها l'épicerie دوك انا. قلت لها ما عنديش. هاو التمر. عطية التمر. عطيلو. عطيته التمر. عيسى. على بالك بلي الحوايج اللي جبتهم كامل تباعوا. يعطيك الصحة، نعرفك تسلكيها، نعرفك شاطرة، نعرفك. ولو كان تزيد تجيب لي الذهب راهم الجارات كامل يحوسوا عليه. ذهب؟ ايه. الذهب واعر الذهب، ودو عندهم الدراهم باش يشريو الذهب. وانت علاش تكسر في راسك؟ كاينين حتى اللي راهم يعاودوا له البيع. هكذا؟ صح. شكون هذا؟ الجارة تاعي رجعت. هو ما ظنيتش. واش يماك رجعت؟ ايه واش راك تشوف فيا؟ روح جاوب. فات الهم هذا اللي جا دابا. شكون اللي تهضر؟ سي بوعلام جا يحوس عليك. بوعلام؟ ايا نوضوا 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 خملوا خملوا خملوا. شو راح تجيبي لي ديك العلاقيه تاعي وتجيبي لي robe de chambre. هيا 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 يا بنات نوضوا. هيا يلا يلا. شوف علاه وشوفوا هذاك. سي بوعلام جوز. بابا. صح وليدي. اتفضل. سي عيسى. اتفضل، واش راك؟ لاباس؟ خير، واش الحوال؟ واش راك مع الصحة؟ الصحة. لاباس، رانا كيما حضرتك. واش اخبارك سي؟ واش نقول لك يا خويا؟ هادو الناس برا هادو هردونا، دخلوا المدينة هردوها هردوها، الترافيكات والدخلات والخرجات والسرقة واللهف اللهف اللهف اللهف. سي عيسى، الناس ولاد الحلال كيما انت وانا تاني، ما بقاوش خلاص. ما بقاوش. ياك غير الخير؟ غير الخير والله، غير الخير. ما لقيت من نبدا برك. ابدا بالاول. من الاول؟ ابدا بالاول. خصني 300,000 باش. حلال حلال حلال. تقول بلازم يقطع. واش تقطع سي عيسى؟ الدخان. الدخان. قالوا لي عندك طاكسي، عندك مرسيدس، وراك تخدم، لاباس عليك. مرسيدس برك يا سي عيسى، والبداية صعيبة على بالك. شوف يا سي بوعلام، كان عندي فكرة نخرجك من الميزانية. عندك طاكسي يطلعوا فيها الناس، شيوخ، عجايز، دراري، نساء. انا عندي سلعة للبيع، نعطيها لك بيعها في الطاكسي تاعك. كيف نبيع السلعة في الطاكسي؟ واش تخمم؟ والقانون سي عيسى كي نديرو؟ كلش بالفاكتورة، كلش بالفاكتورة. يلا يلا بالفاكتورة راني موافق موافق. والفايدة باينة. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. والخشيشات وين؟ غدوة بعتهم لك مع الولد. الله يعطيك الصحة. صحيت. فرات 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 فرات. هاي. والأمانة؟ الأمانة غدوة مع القشاش. هاي. تربح. الله يعطيك الصحة. يسلمك. السلام. في خطة معايا. بالنعناع، اشرب واسمع المضرب يا حاجة سخونة يا. هبلة. صباح الخير سي فؤاد. صباح الخير. واش راك لاباس؟ لاباس. واش ما سحقيت ولا راني هنا؟ لا قول لي معلمك هذا يجي ولا ما يجيش؟ سي عيسى. اي سي عيسى ولا ولي من الصباح نحوسوا عليه ما لقيناش حنا. و déjà سي عيسى ماهوش. قول لي الحباب، شكون هذاك اللي يهضر مع المختار؟ هلا ما تعرفوش والله يا اخي، شكرا يا اخي. هذاك تاع الفوق اللي يجيب السلعة سي عيسى. oui تلعب معايا ولا مع المختار؟ خلاص خلاص العب العب. قول لي الطاكسي هذاك خدام؟ يخدم، حاب نعيط له نعيط له. هذا بيك، والتليفون هذا يمشي؟ لا يمشيش، كسروا نهار كامل وما هاو هذاك الحفاف اللي قاعد يلعب الدومين. هذاك هو عنده تليفون. روح. صح صح. اغلق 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 اغلق. السلام عليكم. وعليكم السلام. صحيح. قول لي نجمو نعملوا تليفون عندك؟ تليفون؟ نعم. أبا خاصك ما يمشيش. خاصك. صح. سلمك. ها؟ يا العب. مش انتم على روحكم ولا كيف؟ علاه واش كاين؟ يا والسيد عاوز على طاكسي، راه عيط لبابك، روح. طاكسي. شمس الدين. شمس الدين. واش كاين؟ شمس الدين راه عيط لبابا. وينك تشوف شمس الدين؟ قلت لك ادخل راه عيط لبابا. بالعقل بالعقل. لصقوا. ها؟ لصقوا هنايا لصقوا. اسمع درك انت طلعت فيك عندي انا. روح دابا بلاصة خدم على روحك. روح. ايوا طير هذه درك نحي الطابله تاع الدخان وندير فيها الطابله كيما انت وروح شكي. صار نشكي صح. يا شيخ. شيخ ارواح ارواح. شكاين؟ راه عندك مشتري الطاكسي. وين راه؟ هذاك اللي واقف ليك. والفاليزه؟ والفاليزه نعميه. روح روح. حوس على طاكسي. نعم طاكسي ليك. معلوم. راك libre. تفضل تفضل. وين سيمان؟ حضرة. بسم الله حضرة. اسمح لي قبل ما نقلعوا كي اسمك الله؟ سي فؤاد. سي فؤاد الله يبارك الله يبارك. قول لي سي فؤاد عندي واحد القشيشات نتاع الاطفال وتاع النساء، شفتك انت ناس ملاح. تديهم انت خير من واحد اخر. شوف شوف قبل عينك هي ميزانك ورد الخبر هاك. هذه وقيلا جابالك سي عيسى. تعرف سي عيسى؟ نعم، انا اللي نجيب له السلعة هذه. انت اللي تجيب السلعة لسي عيسى اللي بديت نفهم. شوف، ولا كنت موافق عندي خدمة نطلبها منك. تديري الاولاد مع الصباح يقراو وترجعهم مع العشية. ونعطيك 200,000 في الشهر. 200 دينار نديهم الصباح ونروح نخدم ونرجعهم العشية. ونعطيك 2000 دينار في الشهر. وافق. ايوا شوف، انا وسي عيسى ثقة شوية. سي عيسى لا، قلت انا السلعة اللي كنت نجيبها له ليه تستفيد منها نتايا، وعندك فريجيدير، كاين cuisinière، كاين machine à laver، كاين تلفزيونات، كاين حتى الطيارات. لا طيارات لا، انا كي نطلع فيهم ندوخ. لا شوف، ما وصلني الحضرة، تعرف العنوان تاع الدار، عندك غدوه الصباح توكل على الله. ما يكون خير خاطرك. حضره بسم الله. ترى هكذا انا جاي يا عمي ابراهيم. قهوة لا تاك. والله دار حلو. العب. اغلق. خلاص. واش نديرو معاك ندافع؟ ايه ولا كنا نحوسوا عليه ما كانش. انا عندي المشاريع. عاود عليكم. قلت لي لوساندي؟ ايه لوساندي الحاج. صح. هاكي شوفي هاد القماش باش هاكي عجبك. هادو تاع الجزائر تاع الخارج. لا ومركا ماشي تاع حنا. ايه شحال يديروا؟ قيسي ومازال حنا نديرو غير الحلال الحاج. انا متفاهمين. طابله يعدي احنا ماشي دخل. قلت لك خلاص تا هو responsable. هكذا باش نتفاهم. فريد شوف بابا كان شوف جاب السلعة روح. هيا عندي شوفها مختارين. ما نخدمش عند بويك انا باش نعاود. ومليح. شوف عليها. ما سرش عليه. وراه يا عمي وصل الشيخ جاب حاجة. يا واش نسترجع يا. طلع القفه. واش جبت الشيخ؟ كوزينه. شوف ولا غير ترفض معايا الرشد. الو بصح نقول لك حاجة، والله غير بداو كيما انا وانت هكا. ايه حنا كان نقفزوا نولوا بحالهم. لا بالعقل بالعقل. روح ادخل. ايوه بالعقل بالعقل. ليه؟ مبروك عليك. الله يسلمك الله يسلمك. وسيب ولا خير خير. خمسة في عينك، خمسة في عين الشيطان. شوف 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 الحباب، شوف راح يدخل معاهم للدار. روح خدم على روحك، روح. فتيحة فتيحة، واش هتقربي والدقديق قدام الباب؟ روحي شوفي واشنو. ياه يما اجري اجري شوفي خويا فريد واش جاب، اجري. واش كاين؟ هيا ارفد ارفد ارفد، ما ندخلوش، خلينا الكارتو تاع فريجيدير حسنا به الداخلية. عيدك هيا ارفد. حبوا يجيبوا الجيران يضربونا بعيننا. ادخلوا ادخلوا وجدوا الكوزينة ليه. ايوا ايه روح روح يا سيدي، خلينا ارفد ارفد. ما عنديش انا يدي. هذا ماشي كان وقت على ولا تاع قهوة. ضبط يا سيدي يا ربي، واش هدايا واش جني بهاد الشوكة. دخلي روحك انت. انا اسمع حاك يما. ça va ça va، خلي خلي. بارك الله فيكم. مراد مراد، اجي نقول لك. واش خالتي زوليخ؟ مراد، ما تقدرش دير لنا الخيط على parabole؟ خيط parabole؟ ايه. هو تليفون. اليوم ماشي لازم. ايه باش نشوفوا التلفزيون اليوم. لو ولات في الخيط تاع parabole لازم نشوف. شكون؟ قاسي، وقاسي لازم تخلصوه. نخلصوه. وانا شكون يخلصني؟ فريد يخلصك. فريد يخلصني. ايه. تعلمني كيفاش تمشي. شنو نعلمك؟ تبداي تعلمي من دوكا حتى هذاك اللي. مراد يا خويا يا مراد، شوف كنت فاسينا la parabole العشية، والله ما ننسى لك خيرك. خلاص ياك هضرت مع يماك. شوف. هيا روحي روحي. شنو تصالي؟ واش درت؟ نبرك تصالي. واش بالك؟ وخلتي زليخة قالت لي لك معاه parabole. نهضر معاك انا ماشي مانيش دحمان. بالك هيا روح. هذا احمد، هذا اتفاهم معايا تحت. حطوا الكرتونه. ايه دوك نهبطوا دوك نهبطوا. اسمع. ايه تقدر تفكر لي وحده كيما هذه. تاع تلفزيون هذه. وماذا تاع واش؟ راس المختار هو يدبر لك وحده هكذا. مختار انا سحقها اليوم. ايه شوفوا لما دبر لك شاني ناسي نجيب لك وحده هكذا. صح ارفد معايا ارفد معايا الفهم. كيف هذه قادر ترفدها وحدك؟ صح مختار. صح هذا حماد. وين راح الروجي؟ راح للسبيطار عنده شغل. السبيطار؟ اه الاسطبله تاعك عندي. يعطيك الصحة. مختار رالي ما تصيبش عندك وحده كيما هذه. ندبر لك وحده. ندبر لي. شحال؟ بصح غاليين شوية. بدي تغلي في الشربه. واش من شربه تاعك يدير 350 هذا واش بيك؟ 350؟ 350 غاليين هذيك يا سومت. اسمع القهوة انت كل يوم تجي تخسر الخدمة هنا، روح خدم بعيد، روح روح. خويا حنا كما قلنا. روح روح روح، هيا طير اطلق راسك، هيا اطلق راسك، هيا اطلق راسك. ما نزيدش نعاود لك. رايحين مالبورو. ما عليه هاني جاي. اسمع من بعد اني نجيك على الصباطه. شو كان ما تجيش بكري راني نغلق. اني لا شي نجي. روح برك. دحمان. بصح شي طيح بيماهم. يا ولدي روح ماشي ونتفاهموا. صح. هاو جاك الروجي. الروجي حاجة. وين رحت هذا؟ السبيطار. السبيطار. هاي الطابلة. ما بعت والو. واش راح تبيع احكم؟ قهوة لا تاي. لا تاي سخون. قهوة أو بلا غير تاي. أنا جينا يا سيدي. أعطيني قهوة شوف الجماعة واش يشربوا. الكريدي ما كاش، اللي حاب يشرب يخلص. على ما في الكريدي تاع. يا خويا ما نزيدش ندير لما أنا نفس حب ال domaine. يا ولا شوف واحد آخر يحفلك اللحم. العب يا خيرك يا مانيش عليك. انا تاي ديالك هو هنا. جيبو. لا لا تاي بالبوستون. ما كان لا بيستون لا والو، اللي حاب يشرب يخلص. مراد. العب خيرك. روح روح. واش عمي ابراهيم؟ قهوة ولا اتاي؟ لا قهوة ولا اتاي. ما خلينا نشرب قهوة هنايا. غير الخير عمي ابراهيم. شوف انا لقيت لك في الجزيرة واحد المزية هكا فيها الدواء شنو الله يرضى عليك وجيبوا اليوم. هنا ما كاش نهبط حتى لتحت. لتحت وصل فوق جيبوا برك. خلاص. هات النهار. الله والو عمي ابراهيم كي نوليو نتحاسبوا. انا راقد هكذا. سبحان الله. يا زمار يا زمار. فتاك. هيا مراد. روح. شفت البالكون تدخل تجيب الخيط هذاك من الثقبه اللي درناه ورد بالك من الصبغه يرحم والديك. خلاص خاطيك. واش دحمان فريتوها؟ فريناها اما اليوم نتفرجوا. مراد رد بالك على السجاد صح وليدي. خاطرك يا خالتي زليخة، ياك على بالك باللي انا مهندس في الفكاير هذوما. مهندس؟ روح روح جبت الخيط روح. دحمان فريدة ويسنى باش تروح تطلع معاه الفريجيدير انت ومراد. راني سمعت، روحي روحي ما روحي جيب لنا ال marteau. مالك ما تنساش روحك خوك ويسنى. على بالي. واش خلاص مراد؟ على سلامتكم جيتوا. هيا روحوا شربوا قهوتكم. كيما قلت لك التلفزيون. تروحوا تشربوا قهوتكم. هيا صح اروح. هاك دحمك marteau. ايه ساعتين ما جبتيها يما. ايه كنت نحوس عليه الدراري. حاولي التلفزيون. ما كاش لي لسه. ما قدرتش انا نشوف ال dessin animé. ماشي دوك وليدي حتى يبرونشي واحد. نشوفوك شوية. ماشي دوك تكون في الليل. فتيحه هي بنتي اديهم شربوا قهوتكم. هي ومعايا روح. هي ومن بعد نشعلوه. روح الكوزينة روح روح. بلا غل عليهم بلا غل. مراد يا اخي اليوم نقدروا نشوفوا التلفزيون في الليل. وخلاص هو صاي. صاي صح. على شيا. حط انت هذا الواحد، انا مبرونشيه العشية. حط هنا. هاي يما. نعم. العشية انا مبرونشي، بصح درك واحد ما يمسو. هاكي المرطه. فوت قدام. على خير خالتي زلال. سلامه وليدي، سلامه. شكون اللي حاب يزيد خبز وزبده؟ انا. نزيد لك، تعبوسني قبل. هاك. وهاو مادلين اللي يحب يزيد. كلو باش من بعد نشعل لكم تلفزيون يا اخي. جبدي مليح يا طفله. هاني نجبد. يا ولد واش راك دير عند الباب؟ يما ورا بابا. واش كاين؟ واش تحب عند بابك؟ هاو توضى يصلي. ولا تسيبوا على ما نطلعين في frigidaire. Frigidaire، télévision، cuisinière، واليوم فريجيدير. وهذو ربحوا في la loterie، كل يوم يطلعوا حاجة. La loterie شكون ربح؟ شكون ربح؟ ما انت تحوس شكون ربح؟ هذاك اللي خرجتو من الميزيريا. ها يبقى دوك نردوا ليها دوك. انت تردوا ليها؟ ما ظنيتش. Bien sûr نردوا ليها. نردوا الميزيريا اللي كان فيها. تعرفي كيفاش؟ جيب لهنا حوايج نقيين، هاي السربيته عندك. دار connaissance مع هذاك تاع الفوق. كي يجيب لي السلعة ليا. دوك دار معاه connaissance، دوك رجع يتسمى لعب لي الغولة. يلعب لك الغولة، مش طارتك انت يا خاطر. جيب لي تليفون، وراه تليفون، وري له انايا، وراه تليفون. تليفون ها قدامك تليفون. بعد بعد صوري زين. صار هكذا. افا فرصة. راجل الكرافات هذايا. شوفي انا نحيدو شي يما هذايا. الو. الو، ليا غير يلعب لي هاد اللعبة هادي، تسمع يلعب لي الغولة ليا. الو، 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 واش راك؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكم؟ بخير؟ روح روح شوية بشوية. C'est bon, c'est bon. لا باب على بالك ولا غير شباب؟ راني نستناك. يروح ولدي دوك نجي. لا بولا. لاباس عمي بولا. ريتها؟ سبحان الله، درت لك خدمة هاك تشوف. راني نشوف، راني نشوف. هاني فهمتك. انا بعدك دحنا. روح بعدك دحنا من بعد. الاجتماع واش انتوما؟ ما كاين والو الشيخ. كاين والو، زقيم ما يما او يعيط لك. على سلامتك. سلامة. واش الشيخ؟ الله. شوفي. واش كاين؟ كن مهني كن مهني. هيا روح بدل حوايجك. شيخ روحوا تعشوا، روحوا. هذاك من بعد هذاك. امشي. خلوني. دعنا نريح. هاك ورقة. دحمان. دحمان. نعم الشيخ. الكاسكيطه اللي نهار هذه ولا؟ دوك نحيها. هي راه شعلت التلفزيون. التلفزيون. شعلته الشيخ. وين ماشي؟ راح نقعد. لا بلاصتك من. من؟ قال لك راح راح. شنو هي؟ هيا الشيخ هيا معايا. شفت الطبلة اللي شربت؟ والله غير الخلع نتاعك. شحال شريتها؟ اوه الخلع نتاعك واحد 95,000. نوض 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 تبع خوك، نوض نوض معايا الشيخ. نوض براسك راهي فارغة. ايه قال لك ارواح ارواح. شفت واحد الروجي. زليخة زليخة. واش كاين؟ واش بك قاعد هكذا انت؟ غلقي. ولا؟ ال rideau. صح. يما روحي تقعدي مع خالتك. هاي اسمعي نوضي من هنايا. لا خل عليها وش بيك؟ جات في وجهي. هيا نوضي نوضي. مريم من قدامي. شوف تقعدوا. هيا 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 اقعد اقعد. سكت. تو صندوق العشب. شوف شوف ارسل. ها ها. Moi, le mien, c'est de me lancer dans les affaires. مين دبرت؟ Au prix où est l'argent. من لا تقدر تبدل البلدان. شوف شوف استنى. ها فرنسا. Délices au bœuf, au lapin, au saumon, à l'agneau. سمعوا انتوما ما تطولوش ها روحوا ترقدوا راكم عايين شوي. ما تخافش الشيخ رانا هنا. إلى سعيدة الشيخ. Merci, hein, parce que sans moi, elle allait s'échapper, cette coquine. Allez, allez, ma petite, va voir là-dedans, ce qui suit. السلامة عم أحمد. الله يسلمك بنتو. تاكسي. ما تعرفني. هذا خويا راك مليح. هاك تشوف فيها وكيف. ايه occupé دائما occupé انتوما occupé occupé. قانون يا خويا نحترم القانون. واش من قانون؟ طب طب قانون قانون. راك تشوف يا اختي قولي لهم occupé يقول لك طبطب القانون طبطب. انا نطبق القانون على بالك. ايه ما قلنا وين؟ خارج المطار. المطار مع عمي. تما كيف كيف. Oui على بالك الكورسه هاي غلات 30000 30000. خويا دير ال compteur واش خرج نخلص. ال compteur ما يتمشاش. كي compteur يتمشى وتي كاع فاسدين ما كاش البياسه. استجيك خويا démarrer دوك نلحق ال retard. Hop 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 justement. شوف واش تقول؟ ماركة. لا لا صح اخويا ما نشريش بالدينار. انا رايحة الخارج ونشري خويا. كما تحبي. صح انا نقول الصح والله جات ولا عندي خواتاتي ولا العجوز برك لو كانت في الحياة الله يرحمها والله واحد ما يمسوها. Bon خمي زعما ما لحقناش على كل حال. بسم الله. فرنسا فرنسا ولا باريس؟ لا لا باريس. باريس باريس الليل. تشوف الطاكسي واحد الشهرين. شوف اللي داروا الطاك منا والله الطاكسي تحقيق لباريس ما تعيا قدام باب تاعتي ديري. الصحة. بلمزية، مالا زيارة خفيفة ولا؟ 3 أيام ولا 4. لا غير ça m'arrange. علاش؟ أنا قلت باش نعطيك شوية دراهم وتجيب لنا شوية سلعة. لا لا صح. نعطيك l'adresse خفيفة ماشي. لا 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 كثر خيرك. نعطيك قهوتك. لا لا لا. Devise. لا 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 صحة أنا رايحة pour des soins une affaire بالخف ونولي ما نطولش. الله يجيب الشفا بصح شوفي كي تجاو نعطيك أنا. والله ما تعرفي صلاحك. زيارة خفيفة rapide والله une affaire. زاد طيبة على الكوك راح تناسب. هاي جات واحدة أخرى. الحاج هيا. اربح اربح. هاي واسعة تفضل. وين؟ زين. مالا الجزائر اي وين؟ La Grande Poste. La Grande Poste في الوقت هذا l'embouteillage لهنا دوخ. ما عليناش على بالك 15000 انت 15000 هي 30000 ايه عندك في مزية هنايا ساعدتك. روح اسيدي روح. والشكاير 3000 الوحدة. ايه اسيدي روح روح. اي بسم الله اتكلوا عليك الله. يتسمى ما سخنتش مليح. واش حال؟ كنتوا عمره ولا؟ قلت لي vacances. ايوا كنا نداويو. ربي يجيب شفا، الله يجيب شفا. يسلمك. ماناش كاين regarde-moi. Tu vas côté؟ ايوا راك تبحث فيا ولا واش؟ ما وش دواء شيرة واش دخلك؟ كل شيء واش كاين؟ الله يعاونك اسيدي. De toute façon الدنيا كاع راهي تبريكولي ماشي غير انت. سي محمد سوق وخلينا tranquille يرحم والديك. واش زعما حنا taxieurs كيما الحفافين نخدمو ونهضرو هذا ما كان. فريد جابك ربي. فاطمة ديالنا ça va؟ ça va. لاباس؟ ça va. الحمد لله. بالك اليوم بعثت لك 10 باكيات. والله تعب 5 bravo t'es commerciale كبير ها؟ واش ça va؟ زيد لي دروك. Bien sûr نعطيك كارتوشه كامل. في غرضك باع في غرضك. استا دوك نجيب لك دراهم ما. راحي جيبي. دخل هذا الدار. علاش انت واش دير هنا؟ دخل هذه الدار. حتى تعطيني الفاك. يا ربي واش دير هنا؟ والو. واش دير في داري؟ هاد واش دير هنا؟ عمي عيسى عمي عيسى يعني عينيك في صباعك. سي عيسى راك ما دير والو في بالك ماشي. واش راك دير هنا؟ فهمني واش راك دير هنا؟ عمي الحاج دوك الحاج حجيت معاك هنايا الصرفة، حجيت معاك هنايا الصرفة. اصبر واش الصرفار ما تسلكوش انت وباباك ما تسلكوش نجيبكم الكرامطة تما بندوبة والله يذكرها بيا يا طفلة هيا الصرفار ورا فاطمة ورا كي يا سيادي مسلمة مسلمين ونكتفل يا سيادي. افتحوا البيبان افتحوا بيبانكم افتحوا بيبانكم خلوني نشوف يا سيادي يا سيادي. لا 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 خلعتي لا زيد زيد. واش كاين؟ شنو هذا الهم هذا؟ انت شنو نسوي هنا؟ تيشوفوا. شوفوا واش يشوفوا؟ زهرو. شوفوا زهرو. هاتي يدك هاتي يدك. مسلمة ومكتفة عليكم يا سيادي مسلمة ومكتفة عليكم. سيادنا راضيين عليك سيادنا راضيين عليك. لا بالله شكون هذيك؟ يما راضيين عليك يا خليقة. يما راضيين عليك. البيبان مفتوحين البيبان مفتوحين مفتوحين. مسلمين ومكتفين يا سيادي مسلمين ومكتفين مسلمين. يماك شوافة؟ عندها بزاف علاش ما على بالكش؟ مسلمين ومكتفين مسلمين ومكتفين. هاكي معرفهم. هاكي انت معروفة. هاتوا لي معروفي. مسلمين ومكتفين مسلمين. يلا راضيين عليك راضيين عليك راضيين عليك. عسى نورك. عطوني معروفي. هاك. مسلمة ومكتفة مسلمة ومكتفة. مسلمين ومكتفين راضيين عليك راضيين. مسلمة ومكتفة. كي تكمل قولي لها راني في الصالون ياك؟ راكي رايحة خلي يماك تخدم. راني خليتها. ما تيرونجيوهاش. شرع سليما في تطوير. ما تخلط ليش الريم مع الهوكارة؟ ليش خلط؟ فراد فراد. وشنو؟ قداش دير لي الطابلة كيما هذه؟ ها تجيب la sixième. هذا لو كان يربح ال sixième دير له طابلة دخان، ولو كان يدي certificat d'études دير له كيوسك. انت يا واحد الحمار كورس مع يماك مع النساء وغمها. قل لي او قابل السومه. ايه 31 وراه موافق. صح عطيني reçu signé. Signé ولا شي ما وقتاش سينيتي انتيا؟ اختي تعرف ال signature نتاعي. يا وفيق بابا طرافيكات لا كنت فيهم. وعلاش؟ انا نسرقو. ما تدخليش روحك. هاو جاك هاو جاك. سمع هذا اللي عند الباب هذا يطلب عند السيمان. شكون هذا؟ هذا اللي قلتوا لي يا سلام سيهنا ولا؟ هذا. عاود استنى في دحمان دوك يحبط لعندو. صح، شحال قلت لي كاين هنا؟ 700. 700. وعلى 700؟ هما في الحقيقة يعملوا 900. 31 شكاره ب 30000. بصح ديت الباي تاعي حقي. خفتني ما نمدهم لك. حاشا انا. trafic تاع الشدر. ها؟ وتعرف يا شيخ كاين المؤسسة هنا، الرمل، ال ciment، الياجور، الحجر، ما طالقين والو. عندي هنا في الدار. الحاجة زليخة ربحي شوية هنا، ربحي. هذه مشغولة. قول لي شحال حب يزيد ciment؟ قال لي نسحق 30 شكاره زيادة، بصح نقصي له السوم. لا لا ما نقصش، لا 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 لا. صح. يسلمك. وين ماشي؟ السيد اللي قدام الباب. مول ال ciment. مول ال ciment. تفضل. صح. دحمان إلا يسحق la faïence وال carrelage قول لي. ما تنساش إلا خصو الحديد قول لي أنا ثاني. روحي ديري لنا قهوة فتيحة. روحي بنتي، روحي ديري لنا قهوة. أيوة. فهميني دروك يا لالا، أنت من دخلتك هاد التجارة تاع ال ciment والياجور؟ وعلاش؟ شفتني حليت حوانت، هاني نبريكولي كيما أنت. تبريكولي. تبريكولي. صح. شحال دخلنا في العملية؟ شحال دخلنا؟ والله غير تضحك. اسمع، ال commerce نتاعي انا. نتاعك انت؟ انا. مليح، كل واحد راه داير رايو في الدار، كل واحد راه بايع ال commerce. اسمع، انت كيك تبيع في الحديد والموتورات، كاش واحد دخل روحو فيك؟ صح، اما لا تفهمتيني مليح. اولا المكان ما دخلك، وثانيا هاد التجارة نتاع ال ciment وتاع الياجور وتاع الدخان والشمه من اليوم خلاص. الشيخ، علاش دخلني في les affaires تاعها؟ يا عنده الحق، وشنو هذه خلاص؟ يعني التجارة اللي خارجه على القانون ممنوع. الشيخ اما دي اختك روحي تقعدي لها. الشيخ على حسابك انت كيفاش راح تدخلوا في القانون؟ ها؟ سهل سهل. زليخة شكون رب العائلة؟ انت هو وهو من بعد. اما القانون العائلي يقول اللي تاجر داخل وخارج البيت لازمو يخلص الغرامة. بصح انت ما راكش دار الغرامة الشيخ. اسمع، انت ما تزيدش تقول للشيخ ما غادي تبقى لك حاجة كاع ما على بالك فيها، فهمت؟ انت وين ما راكم تخلصوا الغرامة على الدخان اللي راك تبيع فيه ولا على ال ciment والياجور؟ لا، اما لا غادي نفهمكم. هي الدولة ما راهيش طايقة، ما عندهاش وقت. ولا هي بالسيارات بلا douane بالداخل والخارج، قلت انا نعاونها ولا مع الناس الغرامة. هذا انت راك تخلص الغرامة؟ لا لا، انتم تخلصونا. اللايم لايم. مال هذا الشيء يسمى chantage. كثر sabotage. لا لا، ماشي bandage وتغلقوا فمكم خير، لا فهمتوا؟ اما لا، من اليوم راه عندكم 50%. شيخ ما تحسبنيش كي العجوز انا، ما رانيش نخدم في الذهب وال ciment. من نجيب لك انا الذهب؟ صار هكذا. اما لا اسمع، انا نبيع الذهب بصح هو يبيع الغبرة. الغبرة؟ La drogue. Drogue. ايه يبيع la drogue. La drogue؟ الناس راهي دايخه وبغيت تدوخها. تسمعش يا شيخ، هي ما تفرج بين الفارينه والبيكربونات تجي تعملها. Mais واش هادي؟ فهمني. الو غير شوية شوية برك الشيره انا ما شيره كيف كيف 50%. Non شيخ. اسمع، اي ما كان لا non لا بابك لا شيخ لا والو، فهمت؟ عندك 50%. ما كنت تتكلم عن الديمقراطية هذه، ياك كنت تقول لي احنا حرين. اما لا، شوف الدخان ولا الشيره ولا الشمه كيف كيف 50%، وانت كيف كيف 50%. بابا وكان تنقص لها شوية يما خاطر يتعاون فيك. اسمعي انت روحي خلصي الغرامة في الكوزينة، هيا نوضي نوضي. انا تاني صح. روحي بنتي روحي. 50%. نعم صح 50. هذا تاعنا، هذا تاعكم في زوج. صح. وهذا تاع من هذا؟ هذا خاطيكم هذا. أو خاطيكم. تاعنا هذا؟ خاطيكم هذا. جيب لي 42، اعطيني 42. انا لك 42. سي bonhomme. يا الدكا، يا الدكا. 29 30 31 32، راكي تشوفي فيهم راهم سوا سوا. راك محقق ما يخصو والو. يا يما هذه الخطرة الثالثة اللي راني نحسب فيهم. صح. اسمع انت السيمان والحديد خلاص؟ ايه، وراه طالب 31 طن زيادة، صح قال لك نهار الجمعة الشيخ. الله يبارك. هاك دراهمك. محسوبين؟ محسوبين محسوبين. اسمع، واش هاد ال paquet كامل؟ ال costume قميصه وصباط. مسيو داير من الدراهم الثاقه. Ah bon، نرمي الدراهم الثاقه. ها عندي اجتماع مع ناس الفوق، ها ربوب المال، بقيت لي نمشي عبد انا. لا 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 لا، عندك الحق. هيا روح ادي البيت، انا غادي نحمم ونجي. اسمع انت، روح شوف السيد اللي باغي يجيب لي 31 طن ولا يزيدني 35. 35 اخرى زيادة. D'accord. اهلا. اهلا اهلا سي عيسى، مرحبا. لاباس؟ لاباس؟ اهلا سي عيسى. واش راك؟ خير. قلقتوا ها؟ جيت شوية مؤخرا. زنقوا بربع واحد زنقوا. شكون هذاك يا؟ شوف عليك. واش راه يدير هنا؟ راه مشتري كما هو كيما الناس اخرين يشتري. نعم. واش يشري هنا؟ مشتري واش يشري؟ هيا نوض نوض نوض. انا ماشي fréquentable. هيا نوض نوض. هيا نحن. Bon ما يجوش هادو. طب هيا قعد انت. طاكسي طاكسي. هيا هيا. حل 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 حل. تفضل يا سي عيسى. واش بك يا راجل هبلت؟ نحي شغلك. واش راجل هكذا؟ بوه عليا بوه. نحيت لغمك برد قلبك. ويا انت كي عرفتي على شعرك، اش ما قلت لك انا؟ انا اللي قاعدة في الدار مانيش في الزنق. اي ما تعرفش تخدم؟ عيش شوية. قول لي حشمت تخرج بلاش لاغم. يا عريان انا. راه جيبي لي الصباط والصلاة. ما عليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا من فضلك سي ابراهيم. ايه سي ابراهيم توفى الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. محمد هاك خلي هادو عندك الله يرحمه. بصح طابلوات عند مرة. طابلوات؟ ايه مراد طابلوات تاع سي ابراهيم الله يرحمه، ما على بالكش وين راحوا؟ ما عند الحفاف. صح اللي طالع الفوق انا. ايه روح روح شوف راه مع عند الحفاف، راك تشوف فيه وين راه. ال moustache هذاك هذاك هو، روح ليه. يعطيك الصحة بارك الله. لا مزية صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت هو الحفاف؟ انا عليه علاه. واش كاين هنا في الحومه؟ كل شيء راه مغلوق وما كاين حتى واحد. ام حازنين. على سي ابراهيم الله يرحمه. الله يرحمه. Justement حنا جينا نشوفوه. لاخاطش المرة اللي فاتت جينا مع الكور لهنا وتفاهموا معاه باش يدوا عليه الطابلوات. الحقيقة هما تفاهموا معاه ب 20 مليون. بصح ولكن انا قلت له زيدوا 5 ملايين هكذا ولات 25 مليون. 25 مليون. 25 مليون. على كل حال الا ما تقدرش حنا نروحوا نشوفوا عيالو. استنى استنى راجل، استنى استنى استنى. الصور هنا راهم موجودين. وصل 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 وصل، ادخل ادخل ادخل. هاي هاي هاي، اروح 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 اروح. طيب بالعقل برك، بالعقل. هذا كان عزيز عليه بزاف بزاف، كان يحبه، بصح ماهوش في الحساب. كيفاش هذا ماهوش في الحساب؟ ايه ماهوش في الحساب، قلت لك ما هذا ما يحبوش القوال. غرديه عندك. غرديه يا تعرفوا انتوما. انا نعلمك في الحانوت وخلاص. زريقه واش كاين؟ مازال ما تعلمتش تسقمها وحدك. ما باش تطلع الحبوبه تاعك. استنى. ها هكذا. ها هاي هاي. اسمع، ما تروحش الدفينه تاع سي ابراهيم. اذا انا رحت فينا انا دروك الطيارة كي ندير؟ ايه كيما جيب لي الفاليز، اروح جيب لي الفاليز. فتيحه فتيحه. يا روشي يا ازرب ازرب وراح هم رايحين يهبطوه. ازرب ازرب. ايه زعما بابا ما تنساش تروح الدفينه تاع سي ابراهيم. الدفينه كي ندير لك روحي les affaires، التليفونات، les rendez-vous، ما نقدرش بنيتي. يا بابا كيف نديرو عيب؟ شوفي يماك تروح تعزي وقولي لدحمان يروح معاهم للدفينه. يمي الله يرحمه بنيتي، الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. واش راك تواسي؟ وين راك رايح؟ راني نطبق، ماكش رايح الدفينه انت وراي. ايه oui، الله يرحمه ويوسع عليه. انا ما يرحمه مسكين. ما نقدرش. ما نقدرش، تعرف دخلات وخرج les affaires بزاف. شغلات شغلات. بونكا دخل بونكا خرج بونكا دخل بونكا خرج بونكا. وانت تروح روح. تروح الطبلة واش كيفاش؟ نخليها سي محمد. محمد؟ ايه سي محمد de confiance ولا؟ ما تخافش عليها، ما عنده ما يصرى لها مسكين. خويا نخاف، انا نخاف اسيدي نخاف. وشوف شوف شي واحد يروح في بلاصتك، ما نعرف انا. حتى في الحسنات تحسدونا باك انتوما. خلاص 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 خلاص، اديها معاك. ايه نديها. لا لا يعطيك الصحة. ايه نديها معايا. انا مع سي ابراهيم نروح للدار الاخرى، سمعت؟ صح صح صح. يرد بالك، خاصو على خير. سلامة. الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. شغالات الناس ملاح هو. الناس ملاح. شغالات ايه شغالات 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 شغالات. يا مراد مراد واش كاين؟ اجرب. راني جاي. احمد واش كاين؟ لا تبكيش، الله يرحمه الله يرحمه. اش بغيت دير؟ البارح كان هنا، اليوم ما بقاش. دايم الله. وكاع نموت الشيخ. دايم الله. شوف قبل انت معاهم شوية هنا في الجنازة. انا ماشي. ما تحضرش الدفينه؟ لا عندي دفينه تاع ولد عمي. ولد عمي؟ وين جنازه؟ لا لا هذا ولد عمي جديد، ما تعرفوش انت. جديد؟ شوف قابل انت هنا وانا نقابل لهي. ها؟ فهمت الشيخ، روح. نتكل عليك. روح الشيخ. الله يرحمه. ايم الله. يقول لك عبد فينا اخويا. امراده امراده هكاك الريحة هاك. قول من عندي. يا صح. والله راح طب مليح. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا دحمان اروح اروح. روح طبق معايا الطابله روح. واش قاعد يحكي بويا؟ ما كاين والو. هو ثاني ما يجيش. ها روح روح شوف صاحبو. انا ما جيت. ما سمعتش معلم قبيلة واش قال لي؟ واش قال لي؟ قال لي تحب تريد ولا ماشي ضربه ضربه لنا. دحمان غولو. يا اخي ما علاش انا ما حسيتش. محمد انت ما تجيش. راكش هناك معلم بودك يا خويا عبد الرحمن. كيما سي عيسى انا قال لك واش قال لي؟ واش قال لك؟ قال لي شوف واحد يروح في بلاصتك. معلم محمد صح مختار هيا هيا صح صح الله في راحتك. لا اله الا الله. الجنة راسهم. بسم الله بسم الله. لا اله الا الله رسول الله. دور الجنة. احمد وين راح الغاشي؟ غاشي ما سخرش بينا المختار، رانا غير حنا هنا. حباب ربي وين راحوا؟ حفيظ يا حفيظ. يا حباب ربي. يا حباب ربي وين راكم؟ على من تحوس؟ على حباب ربي. ما يسكنش لهنا يا روح هيا. شفت؟ يا وقال لك ما يسكنش هنا، رفد درك تاع مختار هاي. هاي الحفاف انت ما تجيش. انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي انا جاي. اسمع. شكون هذوك اللي داو الطابلوه تاع سي ابراهيم؟ هذوك كور. اللي سي ابراهيم حي، فاهم معاهم باعهم لهم. اسمع هذه هي. انت ما راكش تلعب في اليوم باش المخلوقه هاي. انا نلعب اليوم باش. انا نعرف. عطاو لي 5 ملايين هم هنا. واش هادو 5 ملايين؟ الطابلوه تاع سي ابراهيم باتهم 5 ملايين. سبحان الله يكذب والله. راك sûr؟ هم هنا واجدين، دوك نعطيهم لك تبدهم المخلوقه. لا لا خلي لهم بعد. نولوا من الجنازة طيح بهم. صح صح صح. لا روح مراد روح. انا غير مليح هادي يديرك الصوار دغري. لا ما تخممش ما تخممش ما تخممش. اي اي بالعقل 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 بالعقل. لا اله الا الله محمد رسول الله. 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 سيسا بابا بابا بابا. حضرات المتصلين على شركة الخطوط الجوية الجزائرية والمتوجهين إلى فرانكفورت على رحلة 2070. أرجو منكم أن تتقدموا إلى المنزل. Passagers étrangers à destination de Francfort sur vol 2070. Veuillez vous présenter l'appartement.